أنا سراقة بن مالك، فوالله لا أريبكم ولا يأتيكم مني شيء تكرهونه. أتبتغي منا؟ قد جعل قومك في صاحبك 100 ناقة لمن وجده ورده، وكنت أرجو أن أصيبها، وقد علمت الآن أنه معصوم من الناس فلا يصل إليه أحد، فإن شئتم وأزيتكم بالزاد والمتاع. بارك الله لك في مالك، ولكن أخفي عنا إن كنت فاعلا. أفعل أفعل. كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى؟ كسرى صاحب فارس؟ أمرني أن أخبرك وقد رآك مقبلاً.